ما راح علينا الضو والدنيا برد وشتا، ما لقيت ما ناكل، قلت نطيب هادي. شوفوا شهيتكم في الجنة ان شاء الله، بلا لحم بلا والو. شوفوا كيف جات، ما نعرف كيف واش نسميها، عجة بالعظام ماشي عجة مرقاز هادي. شوفوا كيفاه راهي تفور. بصحتكم. هذا هو، نروح نتعشى من الصباح ملي فطرت وشربت كاس حليب. شوفوا طيبتها، حطيت طماطم مع شوية تاع فلفل حار مشوي، قليتهم مع هذوك شوية تاع الزيتون وشوية توابل وثوم، وزدت معاهم هذيك العظمة في الاخر ضفتها كيما العجه وطيبتها. شوفوا وذقتها بنينه بالكسرة. بصحتكم. وأمسية طيبة.